النصارى تيقولوا عندهم واحد، les Français عندهم واحد المثال تيقولوه: l'habit ne fait pas le moine. معنى هذه الناس تيعرفوها، اللي ما تعرفوش فرنساويه، معناها الكسوة ماشي هي اللي تدير الرهيب، هي اللي تدير الرهيب، او ماشي الرهيب بالكسوه. الرهيب ديالهم، الرهبان ديالهم عندهم واحد الكسوة خاصه. راكم تشوفوهم، الرهبان ديال النصارى، حتى الرهبان ديال اليهود عندهم كسوه خاصه، وهما تيقولوا ماشي بديك الكسوة مثلا غنقيموا هذاك الرهيب، ماشي على كسوتو، الرهيب ماشي على كسوتو، هاد معناها ماشي كسوتو، اي بفعيلو. حنا عندنا ناس عندهم لحية، ملتحي، عنده طاقية، تلبس جلابة، لحية كبيرة كذا. الناس تيقول لك هذاك مثلا تيكون تاجر عنده الحانوت، تيقول سير الحانوت عند الاخواني، راه تيبيع ويشري مع الاخواني، تقدينا من عند الاخواني. ولكن ما عندناش شي مثل تيقول خوانجي او الاخواني ماشي بلحيتو، او الاخواني ماشي بلحيتو. ما عندناش شي مثل تيقول المتدين ماشي بلحيتو وبطاقيتو، المتدين فعيلو. ما عندناش هذه الكلمة هذه، ما عندناش مثال تيقول هذه الهضرة هذه. هما تيقولوها النصارى، les Français: l'habit ne fait pas le moine. الكسوة ما تتصاوبش الرهيب، ماشي هي الرهيب، ماشي غير الكسوه، اي ان المظهر ماشي بوحدو نحكموا به على شي واحد، ما نحكموش بالمظهر بوحدو. ولكن حنا خصنا ديما هذاك السيد ناخذ عليه نظره وحده ونحكموا عليه حكم واحد، ماشي على اللبس ديالو ولا على ديك اللبس ديالها ولا كذا، نحكموا على التصرف ديالو، التعامل ديالو، كيفاش يتصرف، كيفاش تتعامل مع الناس. نحكموا على الانسان بالمعامله ديالو، التصرف ديالو، كيفاش يتصرف مع الناس، كيفاش يتعامل مع الناس. هذا هو الحكم. mais نحكموا عليك بالمظهر كذا كذا، شانهم شان الناس. مثلا الراجل تيلبس ديال الكومبليات والكرافطات وتيلبس مزيان وديما نقي وداك الشيء، نحكموا عليه على التعامل ديالو والمعاملة ديالو، كيفاش تيتعامل. الحق القصة ديالنا اليوم غادا في هذا السياق ديال هذا الشيء اللي تنعاود لكم دابا. واحد السيد جا كرا هو ومراته، كراو في واحد الحي، كراو واحد الدار، واحد الحي ديال الناس متوسطي الدخل، الناس عاديين، ماشي فيلات ماشي كذا، حي شعبي. كرا ولكن كان دوك الديور على مستوى من الديور الاخرين اللي تنسميهم الاحياء المهمشه وكذا وكذا. لا، هادو كانوا ديور، كانت واحد بقعة كبيرة تما وتبنات، بناتها الدولة او باعت الدولة الاراضي تما وبناهم الناس. كاين اللي عنده جوج des étages، كاين اللي عندهم هما حد deux étages، كراجات و deux étages دوك الديور. كاين اللي دار دار فيها غير كراج. هو راكم عارفين هذا النوع ديال الحومات، هادو حي عاديين شعبيين كذا كذا، الناس كما تنقولوا متوسطين الدخل، الناس موظفين، الناس كذا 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 ساكنين تما. جا كرا واحد الدار وسكن فيها. عنده هو واحد البيكوب تيخدم بها، تيخدم رجل ملتحي ديال الحياة، رجل داير ديك الطاقية ديالو، داير ديك الدراعيه اللي تيلبسو، باين متدين، راجل معقول. مراتو، عنده غير هو ومراتو، ما عنده حد غير هو ومراتو. سكنوا في ديك الدار اللي كراو، جابوا الاثاث ديالهم ودخلوه. من خلال البحث، الناس ديال داك الحي تيقولوا ايه، سكن هنا وجا، ولكن ما كان تيجيب الرحيل بشوية بشوية في الليل. الرحيل ديال دارو تيجيبو بشوية بشوية في الليل، ما عمرو جاب الرحيل. مثلا شافوا شي ناس او شهدوا الناس لانه جا واحد الكاميو كبير وبقاو تيهبطوا الناس الرحيل. لا، كان مرة مرة تيجيب الرحيل كما تيقول الناس يشوفوه. surtout واحد مول الحانوت كان مقابل معاه، اللي هو كان موضوع البحث، سولوه في الاشهاد ديالو بعد ما وقعت واحد الجريمة انا نعاود لكم عليها. تيقول اودي هذاك السيد نهار سكننا كان تيجيب الرحيل بشوية بشويه. حومه عندنا خاويه، عندنا حومه واسعة ولكن خاويه، ما فيها شيء المرة بزاف، الطريق ما تدوش السيارات وداك الشيء. كان تيجيب الرحيل بشوية بشويه. المراة ديالو كما تنقول لكم كانت مراة، دوك الناس يلبسوا داك اللباس الافغاني اللي تنسميوه حنا اللباس الافغاني او لباس المتدينات او لباس كذا كما بغيت تسولوا، اي انها كانت تلبس الكحل وكانت تلبس الليغات وكانت دير الحجاب. وكان دايرة الخمار على وجهها، وجهها ما تيبانش. سكنوا هذوك الناس تما، ما عندهمش الولاد. هذاك السيد تيخدم بداك ال pick-up. شنو تيخدم بها؟ من خلال الشهادة ديال واحد مول الحانوت تيقول تيجي عندي، تيتقدم من عندي وقال لي ودي هاد ال pick-up تنهز بها البضائع، تنهز بها الرحيل، تنهز والاغلبيه الخضره. الخضرة تنجي نجيب الخضرة من البوادي، تنوصلها لسوق الجملة او تنفرقها على الحوانت وكذا وكذا وكذا. هذيك مراتو تيقول بانها ما تتهضرش، بكماء، المراة ديالو بكماء. حيت واحد النهار هو قال المرت مول الحانوت، حيت الحانوت هذاك مول الحانوت مخرج الحانوت ديالو من الدار ديالو، مخرج واحد مرآب، واحد كراج مخرجو من الدار ديالو، وتتعاونوا بعض المرات مراتو. مراتو تتقول واحد النهار كانت تتهضر مع داك السيد مول ال pick-up، حنا نسميوه غير مول ال pick-up، تيهضر معاه، قالت ليه ودي، قال لها مدام ديالي هذيك الا بغات شي حاجة عطيها ليها، حنا راه ساكنين حداكم هنا، وانا تندير هذا الشيء ديال تنخدم بهذا ال pick-up وعندي فلاحة ديالي، والله ما رزقناش وليدات، وهي راه بكماء ما تتهضر شيء، وإلا بغات شي حاجة عطيها ليها. وقال لها راه بكماء، وقال لها شوفي راه نتوما العيالات تجلسوا، كاينه واحد الساحة تما فيها واحد الجريدة صغيرة وسط الحي تيتجمعوا فيها العيالات اللي عندهم وليداتهم، مرة مرة الدراري تيمشيو يلعبوا تما، والعيالات تيبقاو مجمعين في العشيه، شي عشويات تيجلسوا العيالات ديال ديك الحومه، خمسة ستة سبعة تيجلسوا تما يتعاودوا كذا كذا، جماعة هنا جماعة هنا جماعة هنا، لان هذيك هو المنتزه اللي عندهم، ديك الخريجه بديك الساحة اللي فيها واحد الجرده. قال لها مرة مرة نجلس معاكم، عافاك خليها تجلس معاكم وهضر معاك. يقول ما ودي راها ما يبسوش، راه بكماء، راه ما تتهضرش شيء. هو انا ما بغيتش نطلقها، وهذا الشيء كتاب وهي من عائلتي وانا بغيتها، وصحابني غنولدوا وليدات. وشحال ديال الناس، شحال من واحد ابكم وتزوج، شحال من مرة بكماء وتزوجوا بالزيزون او زيلون كما تيقولوا بالدارجه، وتزوجوا وعطاو وليدات، ولكن انا باقي ما كتبش لي الله معاها. هذيك المراة خلال في سياق الكلام معاه قالت لي ودي وهذا الشيء تيكتب، ما عرفتي ربي اش غيكتب لك. شحال واحد ما شحال دابا وانت مزوج بها؟ قال لها دابا انا مزوج بها 4 سنين. قالت لي مازال انتم صغار، مازال يشاوب الله، ومازال تولدوا، مازال كذا. قال لي وهذا الشيء تنتسنى. السيد بقى تيمشي لخدمته، هذيك مراته في ديك الدار، ديك المراة البكماء اللي تتخرج بداك الحجاب وداك الشيء. وبعض المرات هذيك البكماء تتسخر هذا مول الحانوت، لانه تعرفوها مول الحانوت، باقي ما تعرفوش الجيران، وتتسخر مول الحانوت، وبعض المرات تمشي تجلس مع ذوك العيالات في الجرده. كانت هذيك السيدة مولات الحانوت تتقدمها للعيالات بانها بكماء. هذيك السيدة ولات تجلس مع العيالات، تتسخر مرة مرة عندك مول الحانوت، تمشي تجيب الخضرة عادي، تجيب الخضرة وتجيبها عاديه، وما تجيكمش عجب، لان حنا في حومتنا كانت ساكنة واحد المراة بكماء تتهضر شاي، وكبرت ولادها مزيان، وخرجوا ولادها صالحين صالحين وتوظفوا، عندها ثلاثة البنات وجوج ولاد. كان راجلها الله يرحمه خدام ممرض. وديك المراة متعايشه مع الحومه، متعايشه مع والدينا، وحنا تنسخروا ليها وتنجيو عندها بحال ولا نفهموها، كانت حاجة عادية عندنا. وحاجه اخرى واحد نخرج نقولها لكم، كانت واحد المراة نعرفها انا ما تتشوف شيء، عمية عمية ما تتشوفش تماما، مصابه بالعمى، وتزوجات وكبرت ولادها وعطات نتيجة كبيره، وخرجوا دراري صالحين، والمراة ما تتشوفش وتطيب لهم وتتسجل لهم وكل شيء. وسبحان الله العظيم، لان رغم هذا العلل اذا لقات المراة واحد المجال تعيش فيه اللي يتوافق معها، لقات واحد التجاوب من اللي بجنبها ومن عائلتها وداك الشيء، راه تمشي مع الحياه، تمشي عاديه، تكون بحال الناس عاديين رغم هذاك الشيء اللي عندها، تمشي عاديه. ولا شفتوا واحد النهار واحد الفيديو ديال واحد الراجل اعمى تيصوب الضوء، اعمى وتيصوب الضوء، تيجي تيصوب الضوء، ناهيك على الناس اللي دابا عميين تيبيعوا ويشريو داك الشيء وهذا وهذا. وشحال من ابكم دابا راه عايش بوليداته، هو ابكم وعايش بوليداته، هادشي حاجة عاديه. وستيك السيدة تفاهمت مع دوك العيالات، كانت تجلس معاهم، وبعض المرات تجاوبهم بحركة ديالها، حركة اي هلا، وبعض المرات ديك المرة تشرح لها، تقول لها حتى نهضروا على كذا كذا، وديك المرة غادا مزيانه. واحد النهار واحد المراة، واحد العائلة يا ربي خدامه في الخارج، عائلة عايشين في الخارج مع الجالية، وعندهم واحد الدار تما، في الظهر ديال الدار. ديال داك الراجل مول البيكوب في الدار ديالو، عندهم الدار شاده عليهم. هذوك الناس جاو في الصيف واحد العام، مولفين تيسدوا دارهم وتيمشيو عاديين. جاي في الصيف واحد العام، من سوء حظهم ما خلاوش شي حد يعس ليهم على الدار، ما موصين حد. ولا بزاف تتوقع هذه القضية هذه ديال الناس اللي مثلا ديال الناس ديال الجالية عندهم ديور هنا في المغرب، و من تيمشيو تيسدوهم وتيقولوا حنا سدينا الباب وعندنا الدار فيها الحديد في الشراجم، ما كاينش اللي يدخل. ولكن تيتفاجئوا بعض المرات بانهم تعرضوا للسرقه، لان كاين بعض الناس الله يحسن الله يهديهم، ما تيوصيو على شي واحد على الدار، ما تيدير شي واحد يطلع على الدار مرة مره، ما تيوصيو جيران، تيسد تيقول سديت انا مشيت، وهذا غلط. هاد الناس هادو كانوا سدوا مشاو، والدار عندهم كبيره، ولكن من جاو حلوا الباب ديال الدار تلقاو الدار خاويه، الدار خاويه، لا اثاث لا ثلاجه لا لا لا، الدار خاويه. الدار هذيك الدار كان فيها جوج كراجات لتحت والفوقي وسطح، ما كانش عندها deuxième étage، وسطح. لقاوها خاليه، ما فيها حتى شي حاجه. انتقلوا لبوس عين المكان الاخوان ديال الدائره، انا كنت في الشرطة القضائيه. انتقلوا الاخوان ديال الدائره، مشاو لعين المكان، شافوا، داروا المعاينه، جابوا ذاك الملف، جابوا عندنا حنا السلطة القضائيه، عطاونا من اجل تعميق البحث. شدينا حنايا بدينا خدامين فيه، وكنت انا من الاخوان اللي خدامين، كنت مفتش الشرطة ديك الساعه، وكان معايا الضابط اللي كان معايا سميتو صدوق، الله يرحمه، مات توفى، طلبوا لي الرحمات، لانه واحد مسكين كان واحد ال combattant، دوز هو معنا مسكين حياته كلها في السلطة القضائيه، تزوج شي اربعة ولا خمسة المدن وبقى. ولكن للاسف لما خرج التقاعد ما دوزش شي بزاف، ما دوزش شي بزاف ومرض. وهذا حال البوليس وهذا حال هذه المهنة هذه للاسف. الناس من تيضربوا حتى تيكملوا la retraite كامل، قليل اللي تيخرج بصحته كامله، حتى لا بقى حي كحالي انا، وعدو بلا قلت انا، تيبقى هاز معاه شي مرض كيما هزو انا. حنا في السكر، حنا في ال tension، انا واقف في الصباح، انا في العشيه، تماره دازت علينا، تماره كحله. الله يسمح لنا من البوليس، هادشي اللي نقولوا. ولا لقيتو شي بوليسي يقول الله يسمح لنا منك، لان البوليسي كما كان الحال راه تياكل داك الخبز، تياكلو سخون، طب الخبز تياكلو سخون، تيعرق فيه. رغم هضره الناس البوليس ما البوليس، والله الا تماره، بالله تماره صاحبي، تماره كما كانت الرتبة ديالو تماره. على اي، هذوك الناس ما جابوهم لعندنا السلطة القضائيه، تيقولوا حسب المحضر المعاينة ديال الدائره، حسب البحث ديالنا معاهم، دارهم سدوهم والفين تيسدوها، وعندهم ثلاثة السوارت في الباب، ثلاثة السوارت تيسدوا الباب الفوقاني الثاني هذا تسدوهم، والبيوت مسدودين. تيقولوا في المعاينة لقاو البيوت محلولين بالساروت، اي البيوت محلولين بالساروت، اي داك اللي دخل عنده الساروت ديال البيبان، عنده الساروت ديال الكراج، لان لقاو شي حوايج في الكراج مشاو تهزوا، لقاو الحوايج اللي داخل الفوتويات وداك الشيء كلشي مشى، لقاو الدار خاويه. وما هو مضحك، ما هو مضحك في هذه القضية هذه، انه حسب المعاينة لقاو واحد القرعة ديال الخل، قرعه ديال الخل محطوطة في الكوزينة بوحدها فوق ال potager. اي علاش خلى ديك القرعة الخل؟ شي sa signature زعما، بحال السنية ديالو. حتى كنا تعرفوا شي شفاره تيديروا سرقات موصوفة في شي ديور، تيديو الاثاث داكشي، تيخليو شي علامة ديالهم بحال التفلياك، بحال شربوا هذا الخل ولا ما عرفتش بغا يقول لهم. كان بزاف كل واحد تيدير، كان شي وحدين خلاو شي حاجة خايبة كاع تيخلوها في الدار، الدار تيديروا الغائط ولا شي حاجة يخليوه تما، يدير شي حاجة خليو شي قرعه الشراب، والناس ما عندهمش الشراب في الدار، خليو شي جبيرات محطوطين. حنا شفنا هذا الشيء هذا زعما تيخليوهم، عرفت، خليها لهم تما. ما كاينش شي بصمات، رغم ان ديك الدار سرقات كاملة، شي بصمة اللي الناس ديال التشخيص القضائي لقاوها وعاونونا بها، قالنا وديها واحد البصمة، ما كايناش حاجة باينة، كاينش كاين شي بصمات اللي ما باينين شيء، illisible كما تيقولوا، ما عطاو شيء. ولكن هذا اللي دخل الدار، هذا اللي دخل الدار. دابا هذيك الدار الموقع ديالها، نهضروا على الموقع، جات في الدار ديال هذا السيد هذا اللي قلت لكم، هاد الاخواني ومراته في الدار ديالها. الحقيقة ان السطوحه مقادين، ولكن الدار الاخرى ما تتشوفش في شي زنقه، تتشوف في واحد تيرة وشي ديور بعد منها شويه. كاين واحد الزنقة طويله، ولكن الزنقة تتشوف في واحد ال lotissement باقا ما كملاتش بالبني، واحد الديور باقي ما كملاتش بالبني. اي يمكن للشفار الا اغتنم شي وقت ديال الليل، 3 الصباح، 4 الصباح، وداز من تما. تما كاين غير واحد البوله ديال الضوء شوية بعيده، هي اللي مضويه ديك الزنقة اللي تما. يمكن الشفار يدخل للدار من تما، يحل ويدخل. ولكن هاد الشيء بزاف اللي تهز الثلاجه، ال réchaud، تهز الفورنو ديال الطياب، تهز فريغو، تهز واحد تقريبا واحد خمسة د الوراق بحال هذه، كلهم معمرين بالسرقات وكذا وكذا وكذا. تهز لهم الديب ديالهم، تهز لهم شي فلوس كانوا حاطينها تما، رزقهم كانوا تيجيبوا تحطوا تما. كلشي مشى، الحوايج ديال الدراري كلشي مشى. تبين لينا حنا عاوتاني رجعنا لعين المكان، حنا الشرطة القضائية مشينا نتاكدوا من الدار. يلاه معنا نشوفوا، بغينا نشوفوا ربما المعاينه ديال الدائرة ما قداتنا شيء. نمشيو نشوفوا عاوتاني حنا بعينينا. مشينا معاهم. هذا السيد هذا دخل الدار عنده السوارت، لكن هذا السيد هذا خدم بزاف. هذا ماشي سرقه ديال ليلة وحده ولا جوج ليلات ولا ثلاثة ولا اربعه، هذا سرق وسرق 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 وسرق. كل ساعة كان تيجي يسرق شوية حتى خوا الدار. المهم حنا كاين تما chantier، كاين chantier، ربما جات شي طوموبيل كانت تدخل وتخرج تما، شي طوموبيل تدخل وتخرج. لقينا هذاك الكراج فيه اثار ديال الرويد ديال الطوموبيل. اي شي واحد كان تيدخل بالطوموبيل حتى لداخل وتيسد عليه في الكراج وتيهز وتيعمر وتيدير فلا وتيخرج. ولكن حتى ديك الاثار، كاين اثار ديال الرويد ديال الطوموبيل، ولكن حيت خاويين الماء تما ويمكن تلقاو شي روبيني، يمكن شي ما تكفحوا لهم مع داك الشيء كان تيسرقوا، ما لقيناش كيفاش ناخذوا البصمة ديال الرويد ديال الطوموبيل. ما خداوهاش حتى الناس ديال الدائره، ما خداوش، او الناس ديال التشخيص القضائي ما خداوش ديك la trace ديال البنوات ديال الطوموبيل. ولكن كانت الطوموبيل تما دخلات وخرجات. دوك الناس يقول لا، حنا مشينا تنمشيو في الصيف، حنا الصيف تنجيو، الصيف ما تنجيوش. ومشينا هذه تقريبا هذا العام ونص ولا عام و8 شهور ما جيناش، ولكن هذا الشيء، هذا الرويد باقي، هاد la trace ديال الطوموبيل كانت تما مده. ولكن ديك الطوموبيل ما خرجات ديك الطوموبيل، ما كاينش الرمل فين لقاو la trace ديال الطوموبيل، لقيناش. لكن كان الطوموبيل كانت تدخل الكراج، الطوموبيل كانت تدير marche arrière وتدخل وتيبقاو يهزو يديروا فيها وتيخرجوا كلشي. هادشي خرجوا من الكراج لان لقينا ساهل باش يدخل واحد من تما، ومحلول الباب ما بين الكراج اللي تيفرق الكراج مع الدار، وكان تيدخلوا من تما وتيطلعوا الفوق. ان كان تيجيبوا داكشي تيدخلوه، منين يمكن يدخلوا؟ هاجي نشوفوا الدور اللي مجاوره اليوم، الدار من هنا والدار من هنا. شفنا هاد الدار اللي من هنا، دخلنا تسولنا مواليها، سمحونا باش ندخلوا، واش كاين شي علامه، واش يمكن هاد الناس دخلوا ولا ما يدخلوش، واش كذا، واش. شفنا الدار الاخرى، ما لقيناش شي حاجة دخلنا الشك بان هاد جيرانهم سرقوهم، وهاد الناس ما عندهم سيارات. ولكن هذاك اخواني عنده سياره. هذاك اخواني مشينا عنده اللي على ظهرهم، على ظهرهم. حنا وصلنا تما قلنا كيفاش هاد السيد غيمكن ليه يسرق، السيد اللي هنا غيمكن ليه يسرق. دخلنا عنده، السلام عليكم السلام، قلنا له ودي واش اخبارك، واحد السرقة وقعت الدار شاد عليك. قال لك يا سيدي قلت انا عندي سرقه، قلت انا سيدي في السطح ديالي كنت حاط واحد البنوات جداد جوج، وكنت حاط واحد الموتور ديال الضو، الموتور ديال الضو تنخدمو سيدي، كنت حاط كذا، كنت حاط كذا، شي حوايج تسرقوا ليا. هادي تقريبا نقول لكم سيدي واحد الشهر، والله سيدي ما ساليت باش نمشي نكلاري عند البوليس. ها سيدي انا مشى لواحد، دخل لبيتو، مشى جبد واحد الفيستا وجبد معاه واحد اللائحه، قال لك هاد الحوايج تسرقوا ليا، وانا بغيت غنلقى الوقت، بغيت نلقى الوقت نمشي نديكلاري. الوقت ما عندنا شاي، وهذا الصيف وقت الخدمة وتنجلاو سيدي على الرزيق، وهذوك حطهم تما داك ال bagage حطو تما، ما عرفتش لا طلع عندي شي واحد من السطح الله اعلم، لا دخل هاد الجيران الله اعلم، ولا تا هو ضحيه. دخلنا عنده للدار، قلبنا ليه الدار، ما عندوش شي سلوم، ما عندوش شي حاجه، ما عندوش حتى شي حاجه. ومنين دخلوا كتشرف انت؟ وسيدي الله اعلم، والله سيدي ما الله اعلم. انا ما تفكرتهمش حتى لهنا عاد تفكرتهم. طلعت واحد النهار بغيت واحد الحديدة نخدم بها وما لقيتهمش. قلت للمراة انت هما داو لنا الحويجات من السطح، وحنا سيدي عندنا السطح عالي وهاد الدار بجنبنا عاليه، ملي غيدخلوا؟ وهاد الدار اللي قلتو نتوما اللي شاده عليا، ملي غدوز حتى هي عندها غيجيو من عندهم. يمكن سيدي هذوك سرقوا، داروا شي سلوم ودازوا لعندي. اي حتى هو ضحيه. شكون اللي سرق؟ اذا بغينا نقولوها نختموا هاد الهضرة الكلام ديالنا، الله اعلم. بدينا تن tâtonner، ماشي تنبحثوا، تن tâtonner. ان البحث هو لقينا واحد القضية وبقينا تنبحثوا فيها، لقينا واحد مشكوك فيه وبدينا تنبحثوا فيه، لقينا واحد الاثار ومشينا مع الاثار، لقينا شي حاجة شي محجوز تيبين لنا بان من المسروقات عند شي حد ومشينا معاه. اما tâtonner تيقول لك العمى خدينا، حتى نقول احنا البوس يقول on tâtonne، on tâtonne encore، هذا تدور. tâtonner هو العمى. من تيكون عمى، رجل عمى تيدير هكا، تقول تما تبغي شي حاجة تيدير هكا، تسمى tâtonner. حنا مثلا ذاك البحث عندنا بحال العميين، نهار اللي لقيناه خصنا غير فين نشدو. والحانوت تنسولوه تيقول لك سيدي حنا اللي عنده طوموبيل هنا عندنا جوج الناس، عندنا واحد سيدي عنده R12 تيبيع الدجاج، وعندنا هاد السيد عنده pick-up عندها ال bâche خضار. ديك الطوموبيل ديال السيد، وهذاك السيد رجل اخواني متدين، تعرفوا من الحانوت، تعرفوا الناس. هو راه كان تيخرج من تيودي العاصمة تيقول من الحانوت زيد تحرك، حيت الجامع كان قريب. زعما راجل ما يمكنش. هاي نشوفوا عائلته. عندك شي عائلة هنا؟ عندي يا سيدي. اشنو عندك؟ عندي اختي. فين هي؟ في الخرجه المدينه، ساكنة في واحد الحي في الخرجه. مجوجه؟ مجوجه سيدي، عندها وليداتها، كذا كذا كذا. نمشيو نضربوا عند اختو على الله. مشينا عند اختو، ربما يكون زواج دام عند اختو. اختو قلبنا ما عندها حتى شي حاجه. الراجل مبرد الدم ديالو، تيقول سيدي انا لا، انا غنطلع عندهم سيدي وندير سلوم ونطلع سيدي عندهم ونهز الثلاجه. لا، قلنا لي حنا راه الباب ديال الكراج محلول، شي واحد كان تيدخل الطوموبيل ويسرق. وسيدي العلم لله. عندي اختي وعندي الفاميله اخرين في دكاله، خوتي وداك الشيء في دكاله فلاحه. ما عندنا كي ماشي هذا بقى نصدعوا ريوسنا وصافي. انا نشوفوا الناس ديال الحي شكون اللي ولدو كان شفار وكذا وكذا. لقينا واحد الدري قريب لهم ساكن تما، كانتهم بالشفاره. شنو تيسرق؟ سرق موتور واحد المرة غير في الزنقه، وواحد الناس سرق واحد بيكالا، وواحد الناس سرق موتور وحصل عليه، هو يجبد الموتور الاول. عنده السرقة ديال الدراجات النارية والهوائيه. وكما قلت لكم واحد النهار، الشفاره كل واحد عنده اختصاص. الشفار تيسرق البهيم، تيسرق غير البهيم. الشفار واخا يقتل من اجل ذلك، حنا ما نذكرش القتل، القتل راه كل شفار قد يقتل واخا على 4 درهم. الشفار تيضرب الجيب، تيضرب الجيب، اختصاصه، اختصاص ديالو الجيب، spécialité. الشفار تيدخل الديور، تيدخل الديور. الشفار تي agresser بالموس، تدير portable سنسله كدا تي agresser portable. ما يمكنش يسرق البهيم وما يعرفش، وقليل اللي تيكون عنده تيخلق كل شيء. هذيك متى تكون شي عصابة مجموعين فيها ثلاثة اربعة تيقدوا يديروا كل شيء، سرقوا دار، agresser شي واحد، كذا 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 كذا. هذوك الاربعة كل واحد يكون اختصاصه، كل واحد يجرهم ذاك الاختصاص ديالو. السيد ما عنده هذا، ما عنده لا سوابق لا والو. الاخر عنده تيسرق الدري، ما باقي الشاب سرق يدي ثلاجه غير يدي وصافي. يعني حتى حنا تنهضروا ديك تنهضروا في عباد الله، حتى حنا بوليس نقولوا ياك ما هادو الزور حيل تيديروا هاد الدوخه، ما يمكنش. ياك ما هادو داروا شي assurance ديال الدار ديال السرقه؟ عندكم شي assurance ديال الدار، تامين؟ لا ما عندناش. ياك ما هذا راجل هاجا وهز الرحيل وكدا وزاد؟ ياك ما هذا؟ نشوفوا الجيران اللي قدامهم ولا شافوا شي طوموبيل تهز الرحيل ولا شي حاجه. الجيران اللي قدامهم ما شافوا حتى حاجه، ان بعد منهم حتى الشراجم تيشوفوا في الزنقة الاخرى عندهم، تيشوفوا عندهم شي ديور تيشوفوا لهنا، ولكن ما شافوا حتى حاجه. كاين شي واحد شاف شي طوموبيل ولا شي حاجه؟ كاينش، ما عندنا والو، ما لقينا والو. وحنا نضربوها بسكته. ولا تيجيو عندنا ديك الشاف واش بانت شي حاجه؟ غادي تكون ان شاء الله، راه حنا خدامين عليكم، حنا خدامين وغادي ان شاء الله نعرفوا شكون هو هذا. حنا راه ما عارفين حتى حاجه. عاوتاني تيجي راجلها تيدوز شي 10 ايام، شاف لاباس بخير، كي درتو شويه وكي درتو مع تمارتنا وحنا خدامين، ما بانش شي حاجه الشاف. عندنا شي معلومات ولكن دابا نعاودو نعيطوا عليكم، خلينا حنا خدامين فيهم. اش غتقول لي؟ تقول لي ما بان والو. تقول سير اخويا ما بان والو. هذاك الراجل، دوك الناس اللي جاو من الضحايا، اللي جاو من الجاليه، دار بينا واحد الشكايه، لا حوايج تسرقوا وكذا، والبوليس جا وخداو البصمات وما جبدوش موالين البصمات. وحنا قلنا لهم راه كاين وحدين تما في الحومه دايرين فاعلين، واحد لقاو شفار كاع سرق موتور وتيسرق الموتورات وجابوه في الاخر طلقوه. دار بينا شكاية لعند السيد الوكيل العام. السيد الوكيل العام استدعى الضابط معني بالامر من خلال الشرطة القضائيه، قال صيفط هذوك الدراري ديال la brigade ديال vol qualifié ديال السرقات المشدده. مشينا حنا اربعه، مشينا معنا السي صدوق الله يرحمه، ودخلنا حنا des inspecteurs، حنا ثلاثة والضابط معنا. وقال لنا اش هذا المشكل ديال هاد الدار هادي؟ قلنا هادي الدار تسرقات وكذا، لقيناها خاوية وداو منا الحوايج، شي واحد دخل بشي طوموبيل كان تيهز من الداخل وكذا. وما لا يستبعد هادو ماشي واحد، هادو شي جوج ولا ثلاثة اللي كانوا تيتعاونوا، لان داكشي فيه التقل وفيه كذا وفيه كذا. وما عرفتش المدة شحال هادي باش تسرقوا، لان هذوك الناس عام و8 شهور ما جاوش، ربما كان تيسرق بشوية بشويه، كل مرة تيدي حاجه، كل مرة تيدي حاجه. حنا ما عرفنا شيء، ما كاين شيء وهذا وهذا. وهذا السيد دابا تيشكي، والناس من الجالية ديال برا وعندهم ثقة في بلادهم، عندهم ثقة في الامن كثير، الحمد لله عندنا. ما يمكنش هادو خدموا حياتهم كلها وعمروا دارهم، داروا فيهم مساكن سلعه وداروا فيهم حوايج اثاث وفلوس، في الاخر يجي واحد يدير ديالهم. خصكم تعطيو اهمية للقضية هذه. خدموا مع هاد الناس، عاودوا جيبوا الناس، عاودوا تصنتوا لهم، بحثوا، شوفوا لو كاين شي اخبار، يكون شي سجين عنده شي حاجة في السجن، دخلوا سولوا، عندكم الطرق ديالكم. غسلنا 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 غسلنا، حنا غير حادرين عينينا واخا نعمس. ومن خرجنا اش غنديروا؟ قلنا لذاك السيد وسير وهنينا، سير دابا انت سمعتي راه هضر معنا، وسير الله يرحم باك راه غيكون خير. عندك شي خبير عطيها لينا تنتعاوننا، لكن شي معلومات، شي واحد من عائلتكم عطيتوه الساروت شي مره، شي واحد هذا. سيدي واحد الصباغ كان جا صبغ لي الدار، هذا ديال شي عامين. راه نشوف الصباغ منين خديتيه. بدينا تنبحثوا على واحد الصباغ، ذكروا لنا هو، قال لك جا مع جوج ولاد، جوج دراري. تنبحثوا على ذاك الصباغ، تيقول لي البوشتي. بقينا تنقلبوا على با البوشتي حتى لقيناه. لقينا ذاك الصباغ، اولا لقيناه مريض هذه واحد المده، قال لك انا ما خدمت شيء. خدمتي عند الراجل، خدمت عنده، شكون اللي خدم معاك؟ خدم معايا ولدي وواحد ولد اخر. ولدي راه صباغ، جيب ولدك. بدينا كنبحثوا مع الصباغ، بحثنا مع الصباغ شي 3 ايام، تنديو نجيبو نديو نجيبو، قلبنا ليه دار وكذا كذا، ما كاين والو. راه نقلبوا واحد تريسيان، جيب تريسيان، بحث معاه. واحد الخدامة كانت عندي وما بقاتش عندي، فين ساكنة هاد الخدامه؟ في العروبيه. كانت عندي يا سيدي، من تنجيبوها تتخدم ومن تمشيو لبرا تمشي في حالتها. شحال خدمت عندك؟ وتقريبا هذه 3 سنين، كل عام تجي تدوز معنا شهر، شهر ونص وتمشي. ومن تجي تنعيطوا عليها تبقى خدامه عندنا. جيبوا الخدامه، جيبوا الخدامة العروبيه، قلبوها، قلبوا دار دينا معنا الجدرميه، تنقلبوا دارهم ودار ختها ودار خوها والمعلومات، والجدرميه معاونينا، ما لقينا عندها والو، ما عندها خوها لا غيسرق ما والو. قضية شي طفات. ورجعوا مساكن دوك الناس لبرا، مشاو للخارج بكيتهم في قلبهم، وحنا بقات كيتنا في قلبنا، تنسمعوا لها الهضره. ولينا غا تكون شي حاجة يقول لك ديروا هناك، بحال القضية ديال تيدوروا فينا ال chef d'APJ ولا ولي الامن اللي كان ديك الساعة رئيس امن اقليمي، نقول ولي الامن اللي دابا بهذه التسمية اللي كاينه جديده، تيدور فينا. فين وصلتوا؟ شي قضية كما كانت تجبنا القضية القديمه، شي قضية كما كانت، بحال شي دري صغير سخرتيه وطيح الفلوس، عطيتيه فلوس وطيحهم، مشاو لي من يدو. طاب الدري صغار كنا تنسخروا بالسوان طيطعوك، فين ما يعاود يسخرك باك يقول لك ودير بحال ديك النهار عاوتاني طيحتي الفلوس، عاوتاني بغيت تسخرك امك عشان الفلوس مزيانه، بحال ديك النهار مشيتي طيحتي الفلوس. بحال هكا ولينا، فين ما تتبان شي سرقه جينا يقول لك، وتيقول لنا الشاف وما ديروش بحال ديك الدار ديال دوك الناس ديال الجالية اللي ما درتو فيها والو، وشوف هاد السرقة هذه ربما تكون عندها علاقة بهذيك. وديما كذا كذا، ولات علينا هذيك محطوطة على كتافنا، على كتافنا. واحد النهار واحد المرأة ساكنة بوحدها، عندها جوج بنات موظفات، جوج مشاو مع رجالهم، عايشين مع رجالهم. ديك المرأة عندها واحد الخدامة تجي في الصباح تتبقى معها حتى العشية وتمشي في حالتها مقابلها. هذيك المرأة. ساكنة في واحد الحومه قريبه لهاد الحومه اللي فيها القضيه، بواحد الدرب، ساكنة قريبه بواحد الدرب، بواحد الحومه، اي درب. مثلا هاد الدرب هذا اللي وقع فيه الواقعه، اللي فيه الديور ملاقيين ديال اخواني ديال الدار اللي تسرقات، بيناتهم الطريق، واحد الزنقة اخرى، وديك الزنقة من اللور ديال ديك الزنقة وقعت واحد الواقعه. المراة اللي قلت لكم عندها جوج بنات موظفات ودير لها واحد الخدام مقابلها، راجلها ميت وعايشة بوحدها، عايشه بوحدها. ديك المراة هذيك مراة ميسوره، لاباس عليها، مخلي لها راجلها شي mandat مزيانه كما تتقول، مخلي لها شي ثلاثة ديور تاخذ الكرا ديالهم هي وبناتها، تيجيو عندها والخدامه معها. الخدامة تجي في الصباح تمشي في العشيه، تجي في الصباح تمشي في العشيه. ولكن ديك المراة واحد النهار ما تخدمش، هو نهار الحد. نهار الحد ما تخدمش، تيجيو بناتها، بنات ديك المراه، لان دوك الموظفات، العفو، ديك المراة موظفات بناتها تيجيو نهار الحد. ديك الحد المراة تمشي في حالتها نهار الحد، تجي حتى الاثنين. واخا هذيك المراة واحد النهار كان السبت، حسب المعطيات كان السبت. السبت ديك المراة منعتها تتخرج السبت مع 4 وتمشي تجلس مع دوك العيالات في الجردة اللي قلت لكم، تجلس هي والخدامه، تمشيو يجلسوا تما العيادات، تمشي تما ما عندها ولاد ما عندها، تعرفوا كاع، تيجيو ديما نهار السبت تجيب واحد هذا وتجلس مع دوك العيادات وتمشي مع ديك الخدامة. الناس عارفين بان هذيك المراة بناتها موظفات، عارفين بان هذيك السيدة خدامه عندها، عارفين بان ديك السيدة نهار الحد ما تكونش معاها، وعارفين بناتها، لان خبار شي عند شي. وراه حنا الحمد لله في المغرب بخر فرنك الجاوي تيبخر مدينه. عارفين بان عندها بنتها، بناتها تيجيو عندها نهار الحد، ديك المراة ما تخدمش نهار الحد، وهي نهار الحد ما تدخلش مع دوك العيالات حيت تيجيو عندها بناتها تبقى جالسة معاهم. هذه عادة ديالها معروفة بيناتهم. هذيك المراة السبت ما مشاتش للجرده في النهار، ما مشاتش للجرده لا هي لا الخدامه. بناتها جاو نهار الحد، حلوا الباب ديال الدار، تيلقاو المراة مقتوله، الدار مسروقه. اللي دخل الدار قتل هذيك المراة، وهذيك الدار محلولة، اي المراة اللي حلات، اي عندها الساروت، المراة اللي حلات، وهذيك المراة مقتوله، عندها شي ذهيب وعندها شي فلوس وعندها داكشي خفيف ولكن ثمين، اللي الدولة خفيف يتهز باليد ولكن تسوى الثمن، ذهبها، فلوسها، كذا كذا، شي حاجة داهم لها. المراة مقتوله. اذا شكون اللي بقى مع المراة؟ الخدامة. الخدامة فين هي؟ الخدامة مشات لدارهم. فين مشات الخدامة؟ ياك السبت تبقى مع الخدامة. بناتها تيقولوا لما جاو بناتها ولقاو ميته، وقعت واحد الضجة كبيرة وروينا، مشينا حتى حنا تما، وتعرف الزنقة والحومه وعباد الله تتغوت وصداع وهذا ما كذا، الروح طاحت ما الروح طاحت وذا. مشينا حنا مع الدائرة ودخلنا في ذاك النهار فاش خبروا بناتها، ومشينا عند ذاك النهار، وكان نهار الحد، وحنا كتعرفوا البوليس ما تقول السبت لا حد، طاحت فيك نوض قاعد من دارك نوض تخدم. وهذاك النهار كنت جالس وعيطوا لي، قال لي تكلم راه كان واحد الروح، ومشيت. مشينا تما، بناتها تيقولوا ودي نهار الجمعة الخدامة قالت لهم راه اختي ولدات وراه بغيت ناخذ السبت والحد. نهار الجمعة هضروا مع امهم، وامهم هضرت معاهم واتفقوا بانه الخدامة تمشي ما تجيش نهار السبت حيت خصها ولدات، هي ساكنة في واحد العروبية تما. اذا الخدامة مشات السبت والحد، السبت مشات والحد ما تكونش خدامه تما، وبناتها نهار جاو نهار الحد، جاو ميقات شي 11 نهار داكشي، تلقاهم ميته مقتوله، اي مقجوجه من عنقها بالفوله، مقجوجه مقتوله ومضروبه في وجهها وداكشي. اذا الخدامة من جات، خصنا نشوفوا الخدامة. الخدامة انتيا تتقولي اختك ولدات، مشيتي عندها وخديتي الترخيص من البنات، اتصلتي بهم التليفون كان ديك الساعة ال fixe، اتصلتي بهم، المراة عندها ال fixe في الدار، واتصلت المراة وافقت ومشيتي. كيفاش هاد السيدة تقتلات؟ تقتلات في ليلة السبت، اذا ماشي في ليلة الحد، في صباح الحد، البنات جاو مع 11، ما يمكنش. اذا في ليلة السبت تقتلات المراة. اذا القاتل كان على علم بانك انت ما غتكونيش، غتكون المراة بوحدها. ايوا دابا المشكوك فيها الاولى هي المتعلمه. انا نشوف خوت المتعلمه هما في العروبيه، امشي عند خوتها. هذا فلاح، هذا مقابل غير كسيبه مع بواه، عنده ثلاثة خوت، واحد مجوج تما، واحد فيهم تنعقل عليه فقيه، فقيه الجامع ديال تما، كبير كبير في العمر. خوتها جوج، واحد فلاح وواحد فلاح مع خوه، تعرف مقابل بلادهم، والاخر تيبيع ويشري بالكسيبه. جبنا هاد الناس، لقينا اختها اللي تولدات، ولقينا نهار السبت داروا واحد قصعه ديال النافسه، كما تيقولوا عندهم قصعه ديال النافسه حسب الناس والبحث. وكانوا معنا الدرك، مشينا تنبحثوا واش هذه ما خدماتش هي، علاش؟ اش كان عندكم نافسه؟ شكون اللي نفستها هي؟ شو ولدات؟ ولدات هاد الدراري، ها هو صنع به هذا الدراري كذا كذا. هادشي مشينا تما. شكون الجيران اللي كانوا حاضرين؟ انا سيدي كنت حاضره، دينا واحد اربعة عيالات مع جات هذيك سيدي نهار السبت صبحت هنايا في الدار، السبت النهار كله معنا والليل مشات كذا وهذا كذا. واحد طنطينا الراس، سولوا خوتها، سولوا كذا، ان هي اللي عندنا، ما عندنا حتى شي حاجه، هي اللي عندنا، هي اللي عندنا. منين دخل هذا الشبار؟ منين دخل هذا الشيء هذا؟ وحنا تنبحثوا تما ما لقينا ما نديرو، كي جبنا خوتها وجبنا شي شهود عندنا l'APJ، اللهم نهزو من العروبية نجيبو من l'APJ. هنا فين بعض الناس نقدروا نقولوا مظلومين وتيتعرضوا للبحث وكذا وكذا، ولكن هذا هو حال الشرطة القضائيه، هذا هو حال البحث. لا عندنا لا في امريكا لا في طاليان لا في اي دولة تيعيطوا لشي واحد كشاد تيجيبوه، اجي معنا تيجيبوه. واحد تيتقل تيقول لجارو اجي عندنا نبحثوا معاك فيك انت اللي مشكوك فيه، اللي مشكوك فيه واللي مشكوك. والشاهد راه تيبقى تحت الحراسة النظريه. شتي الشاهد في الجنايه، اذا شي شاهد كان في شي جناية وعرفنا ما غيجيش، او قلنا ليه استدعي ما غيجيش او بعيد شي حاجه، نقدروا نخليوه تحت يدينا كاع يبقى عندنا. هذا القانون عندنا في جنايه. جبنا دوك الناس وعمرت عندنا البيرو، وذاك النهار كحل، نهار كحل، لانه كانت بدات الجريمة تكتشفت مع 11. ايوا سيدي وصدع علينا دوك لا بدينا الخدامه، ما قصدنا غير الخدامة والعروبي، هي الخدامة ما جاتش، الخدامة ما جاتش شي حاجة في راسها، ولكن البنات اكدوا لنا انها اتصلت بهم وقالت لهم كذا كذا. اذا حسنا ديك الهضرة ديال البنات ديال عندنا قصعه النفاس، بغينا ناكدوا واش كاينه قصعه النفاس واختها ولدات، قال اختها ولدات وكذا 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 وكذا. طلع لنا 2 في الصباح، تدخل عندنا مول الحانوت من l'APJ. حنا شفنا داك مول الحانوت، شفناه في السرقة الاولى، انا عقلت عليه، وجا عندنا واحد راجل سوسي معقول، دخل عندنا قالنا السلام عليكم، السلام بخير لاباس. قال لك اسيدي انا راه ما خدمتش نهار الحد، كاين حد تنخدم حد ما تنخدمش، ولكن اسيدي واحد القضية بغيت نقولها لكم. قلنا شنو كاين؟ قال لك اسيدي في الفجر سمعت المودن ديال الفجر، ولكن فاش المودن ودن سمعت واحد الغوته واو، ولا سمعوها شي جيران، مرات تغوت غوتها شي ثلاثة المرات وسكتات وسكتات. زيد و طليت انا من الشرجم بقيت تنطل وخرجت، بغيت غنمشي للجامع، درت من هنا ودرت على الزنقة اللي ورانا اللي فيها ديك الغوته. واحد الراجل حل الباب، قلت له شكون اللي غوت؟ قال لك ما قال لك من هاد الدار شي مرات شي غوتات. واحد الجار قال لي هي من هاد الدار هادي، يمكن من دار الحاجه، الحاجة هي المراة اللي عندها اللي وقع، من دار الحاجه. ولكن دقينا على ما تيجاوب حد، ما جاوبنا حد. واش درتو؟ قال لك بقينا تنتسناو ولا يغوتو شي غوته اخرى، ما سمعناهاش. هذاك السيد دخل في حالته. واحد جوج رجال غادي للجامع سلموا عليا، هما تيصليو معنا فجر، قالوا لي ما كاش وقت درت ما سمعنا شي غوته، شي مرات تغوت، انا غوتت شي جوج مرات، راه سمعهم فلان وفلان، راه تا واش على الضوء طلع المسترجم، قال لك والو باش شكون اللي غوت؟ قلنا لي يمكن دار الحاجه، ودقينا على الحاجة ما جاوبت شيء. قال لكم مشينا للجامع، ولكن قال لك الوقت اللي غادي ندخلوا للجامع واحد الوقت هزيت عيني تيبان لي شي حد دايز، شي حد دايز هاز واحد ال sac وغادي مزروب. قلنا ليه منين دايز؟ قال لك جا من ورانا من الجهة ديال المراة ديال هذا. قال لك شفت واحد السيد غادي بال sac وغادي مزروب، كي دار السيد؟ قال لك ماشي مراة، ماشي راجل، مراة مراة. شفتيها بداك الظلام وبداك الفجر وداك الصباح؟ شفتها سيدي مراة، انا زيت عيني وتبعتها بعيني وهي غادا بال sac مزروبه. كي دايرة هاد المراة؟ هاد المراة سيدي لابسه داك الشيء ديال الخمار والحجاب وداك الشيء ديال الحجاب مغطيها، وغادا دايرة اللي كانت في يديها. ما تتبانش، ولكن دازت. احنا غادي ندخلوا للجامع وانا هزيت عيني، تتبان لي مرة بالزربه غادا بداك ال sac، خارجه من الزنقة اللي خرجنا منها حنا. ايوا عمرك شتي انت هذيك المراة قبل؟ واه سيدي، حنا ما شفتهاش قبل، ولكن حنا في الزنقة ديالنا، ماشي في الزنقة فين مات المراه، في الزنقة ديالنا المراة اللي تتلبس داك الشيء ديال الليكات ومغطيه وجهها هي مرت واحد الاخواني قدامي. ولكن ديك مرت الاخواني الزنقة اللي وراكم، ايه الزنقة اللي كنتو جيتو عنده على الدار اللي حداه تسرقات، وقال لكم تا هو تسرق لي شي حاجة bagage وداك الشيء. هو اللي عنده مراة فاتحة كامله، اللي عنده مراة تلبس داك الخمار وداك الشيء هذا وكذا وكذا وكذا. وفين كانت غادا؟ واش غادا الزنقة ديالكم؟ لا، كملات الطريق، كملات الطريق، زادت خرجت على الحومه غادا، ولكن دخلت الجامع. انا غير نقول لكم زعما انا الله اعلم، انا عمري ما شفت مراة غادا في ذاك الصباح والفجر والضبابه والطريق مقطوعه، وغادا المراة هازه واحد ال sac تخيط في يديها وغادا تتزرب. دخلت لي الشك، والله الا دخلت لي الشك، وقلت لها ما نقولها لكم. وهاد المراة ما عرفتيهاش؟ لا، ما عرفتهاش، ولكن السيد كان تيهضر معاه، تيقول لنا اللي كاينه هي ديك مرت اخواني، ديك مرت اخواني، هذيك اللي تتلبس صافي، هذيك اللي كاينه في الحومه كلها، هذيك بحال تينعت ديك المراة. بحال حنا قلنا واخا، درنا لي واحد المحضر، قلنا لي سير اسكت، سير. شاف شي واحد قال لك لا خويا، ندخلوا الجامع قدامي وانا ما مستعينش دايزه. نعم، اذا هاد الاخوان خصنا نشوفوا معاه، خصنا نشوفوا مع الاخوان هذا. قلنا لي واخا، مشينا، مشيت انا، مشى معايا السي صدوق، مشينا عنده للدار، تقينا عليه، تقينا عليه. هذاك مول الحانوت شافنا، قال السلام عليكم، السلام بك. قلنا هذا ما كاينش. قال لك ما عرفت. مشينا دقينا تما ما لقينا شيء، رجعنا في العشية ما لقينا شيء، رجعنا في الليل ما جا شيء، نهار ثلاث مشينا عنده ما كاين شيء. خلينا واحد السيد عند ذاك مول الحانوت، قلنا الله يرحم باك الا جا عطية الاستدعاء ولا جي l'APJ راه بغاوك الدراري. صافي، قلنا صافي، صلاة النبي. الهوية ديالو عندنا، لأن كنا تصنتنا ليه في السرقة الأولى، جبدنا ديك الهوية ديالو. لقينا راسنا دايرين واحد الغلطة قد الخلا، غلطة، لأن نهار تصنتنا ليه، نهار داك الجار تعرض للسرقة وتا هو تيقول تعرض للسرقة، ما pointéنا لا حنا لا الدائرة، ما تpointاش. ولكن من ولا تقريبا 3 ايام ما بانش، ولا خرجت لكم مرا اللي لابسه الخمار داكشي دازت من تما، حنا هو شاكين فيه. قلنا جبدو داك المحضر ديالو ديال هو فاش كنا سولنا على القضية ديال الدار اللي حداه، جبدو داك المحضر ديالو، جبدنا المحضر ديالو، خذ الهوية ديالو pointé، نلقاو عنده السرقة الموصوفه ثلاثة المرات، السرقة الموصوفة، السرقة الموصوفة، السرقة الموصوفة، ما عنده في السرقة الموصوفة ثلاثة المرات، ومشدود في الحبس ومدوز في المجموع ديال الحبس، فيدوز 4 سنين وفيدوز 8 سنين على السرقة الموصوفة وتكون عصابة إجرامية. ولا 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 ولا، أنا مصيبة. بس الحمد لله اليوم ولات المديرية العامة للأمن الوطني اليوم، حتى الدرك الملكي اليوم، surtout المديرية العامة للأمن الوطني اليوم اللي أنا متأكد منها بنيت خلي تpointa. الله عمره ما يدخل غير ال commissariat، الهوية ديالك، شكون انت، فين غادي، ديك الساعة يعرفوا شكون هو. اذا ما خص المواطنين تقلقوا اليوم الا مشاو شي ولاية الامن او شي commissariat، قال عطينا كارت ديالك، تاخذ كارت ديالك، ديك الساعة تاع الدري يعطينا خويا كذا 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 كذا. لا، انت نشوف في الطرقان وفي les barrages وفي السدود، تيقول لك كارت ديالك، تمشي ليه تلقى تيهضر بالتليفون، تيpointéك شكون انت، qui es-tu. اليوم البوليسي ولا اي واحد، اي واحد مشى عند البوليس اللي غاديين مع la carte شي حاجة كذا كذا، يpointéو شكون هو. حنا كنا ديك الساعة واش ما عطيناش الاهمية لواحد شاهد، واخا انه دارو كانت حدا دار داك اللي تسرق، قلنا ربما طلعوا من عنده ولا شي حاجه. شفنا الهندام ديالو، الحياة ديالو، ديك الحياة وداك الراجل كيفاش تيهضر، ما شكيناش فيه تماما، ولكن درنا لي محضر، كنا نpointéو بداك المحضر في البحث، كنا نpointéو نعرفوا معاه شكون هو هذا. لما لقينا بان الراجل عنده دوك السوابق وحنا ندوخو، دخنا وقلنا نتسناو الى جا فات استدعاء، تبارك الله. الا ما جاش غنمشيو نشدوه. سن داك النهار ما جاش، قلنا خليوه حتى العشية تنحسو به جا. راه دوزنا دابا شي 3 ايام ولا 4 ايام حنا نتسناو هاد السيد ما كاينش، تنصبروا عليه ما جاش. قلنا نمشيو، قلنا مول الحانوت من يجي علمنا، قلنا لي واخا. النهار الرابع مول الحانوت عيط التليفون اللي عطيناه ديال الشرطة القضائية، عطيناه تليفون، جابو واحد البوليسي كان في les permanences، قال له ودي بغيت السي الصدوق ولا شي واحد خدامين معاه. قال شنو بغيتي؟ قال له ودي وصيني على واحد السيد، قالوا لي لما يجي لدارو فوق ما جا هذا هو. دابا راه الليل وسمع الطوموبيل ديالو تتحرك وداك الشيء راه جا، وراه بغيت نقول لهم راه هو جا باش يجيو ليه. قال لي واخا d'accord. هذاك السيد ما عندوش شي وسيلة باش يتصل بالسي صدوق، ما كاينش portable كيما قلت لكم ديك الساعة. خلينا ديك الطوموبيل البوليس تدخلوا، الدراري ديال الهيئة الحضرية، قال لهم ديروا واحد السيد راه عيط على واحد السيد كذا كذا. قال له واش حنا غنفيقوا الضابط دابا، واش غنفيقوه في هذه الساعة هذه وتصبح نقولوها ليه كذا ما كذا. دوزوا واحد تقريبا واحد الساعتين عاد اتفقوا على رايين نمشيو عند السي صدوق. مشاو عند السي صدوق، قال لي داك السيد راه جا. السي صدوق ناض على سعدو وحدو وهز جا لل commissariat وهز الطوموبيل ديال البوليس وداز عند با الخراز. قال با الخراز ناعس، نط عنده في الليل، السي صدوق هنيئة بخير والو باس. قال لي خينا راه جا. شكون خينا؟ ذاك الاخواني اللي استدعينا ما بغاش يجي. جا وخليوه حتى الصباح ونمشيو عنده. ولا صاحبي دابا يركب عاوتاني يمشي بحالاتو، راه قلنا اللي غيجي راه شي هادي 4 ايام ولا 5 ايام تنستدعيو ما جاش، او ما يمكنش اصاحبي. راه وديك النهار جا عند السيد قال لي راه خدا استدعاء وما بغاش يجي، نمشيو ليه اصاحبي. قلت لي واخا يلا فين غنمشيو؟ يلا نمشيو عند بيحي خدام معنا. يلا بيحي، ركبنا مشينا عند بيحي. بيحي مشينا عنده، والله دق دق، عبد الله قال لاباس صافي بخير الله يرحمه مسكين. نوض اخو نوض، شكون؟ خراز. قالوا باس. خرج عندنا بيحي، واحد بيجامه. نعم شو خدمة البوليس ذاك الصباح ليل ليل وحدة الليل جوج الليل حنا خدامين. لبس لبس هز الفردي ديالك، داك خينا راه جا. شكون؟ داك الاخواني ما خليوش حتى الصباح اصاحبي، الصباح يلا نمشيو ليه. سي صدوق والو عرفتي سمع ليه الهضرة بداك الشيء، روح اصاحبي روح يلا نمشيو ليه. الدنيا وزمان هو ماشي هو، لقينا عنده الصواب لقينا عامر في خباري يلا نمشيو يلا. لا يلا ندوزو عند التحيش. التحيش كان خدام معنا باقي خدام دابا الله يعاونو، تنحيي من هذا المنبر. يلا عند التحيش، مشينا عند التحيش، لقينا عند التحيش، خرج التحيش، التحيش يلا مالك البس عليك البس، اش كاين؟ البس اصاحبي، ويلي اصاحبي البس، البس اصاحبي. هاد كانت عندنا عادي هذيك 4 الصباح البس، 5 الصباح البس، هبط هذه هادية. وهبط نتحيش. المهم مشينا عند داك السيد، مشينا لقينا مسكين داك مول الحانوت واقف في القنت تحت واحد البوله ديال الضوء. حنا نمشيو عنده، السلام عليكم فين هو جا؟ قال لك اصاحبي راه تسنيتكم تاعيت، تسنيتكم تاعيت راه خرج دابا. دخل pick-up داك الكراج ديالو وخرج بها وزاد هو وديك المراة. فين مشاو؟ مشاو من هنا. allez ركبنا ندورو في المدينة، جريه ما تجري في هذا الاتجاه لا في الاتجاه، كما شد طريق الرباط لا كما شد طريق كازا لا كما شد طريق العروبية لا شد لا. وتنهضروا في الراديو، تنهضروا مع السيارات اللي خارجين. المركز المجدة 5، المركز المجدة 6، شي واحد السيارة نوع بيكوب خضراء راه فيها واحد السيد اخواني كان هو مرات وقفوه اخر. ما شديناش ما شديناش ما شديناش. مشى فين مشى الله اعلم، واش هو بعد القاتل ماشي هو، وديك ما السيدة خلعته هرب ياك ما هادي. Bon بقينا تما تيطلع علينا النهار ما درنا والو. مشينا لواحد القهوة قهوينا، بقينا جالسين في القهوة، بدينا تنبحثوا بعضياتنا شنو غنديروا. قال لك بعدا شتي اش غديروا، شوفوا شكون اللي كاري ليه داك الدار، شكون اللي كاري ليه ومن هو وكذا وطاطا الصباح ونسولوا عليه وكذا وكذا. مشينا من عند داك مول الحانوت مسكين، نقول لك ديك الساعة مع 9 الصباح سهران معنا وفايق معنا. ناض داك الراجل ما كانش حال الحانوت ودقينا عليه ويخرج. قلنا الله يرحم باك هاد الدار هادي، هاد خينا هذا شكون اللي كاري ليه؟ قال لك هذا النهار جابوا السمسار. شكون السمسار؟ هذاك والي، هذاك السمسار هو اللي جابو، هو اللي جابو. يلا نمشيو نشوف السمسار، نقول لك كيفاش جا عندك، هو من جا عندك، شكون اللي كرا ليه، واش تعرف من الدار، واش هو ولا هذه. مشى عندك السمسار قال لك انا كريت لها. فوقاش كريتي ليه؟ واش هو يا خويا هادي راه من نهار سكنت هنايا، دابا راه جاية لواحد 6 شهور ولا 7 شهور هو كاري عندي هنايا. عطاك شي ورقه؟ عطاني. انا خديت من عنده النسخة ديال la carte nationale ديالو. عندك؟ عندي. جبد واحد، انا نشوفوها باش نقارنوها مع المعطيات اللي عندنا حنايا. انا نقارنوها، نشوفوا واش جبد لنا واحد l'enveloppe عامر joint، عامر ب les cartes nationales مصورين، عامر. هذا اللي مشي هو هذا، هذا مشي هو هذا مشي. هنا عندي واحد الحاجة تنقولها الناس ديال الوكلاء العقاريه. الناس الوكلاء العقارية، ضبطوا الاعمال ديالكم، ضبطوا الاعمال ديالكم. وكالة عقارية خص تكون ضابط. راك راه السمسار ديال الديور، راك واحد النهار تكون عندك محاسبه، واحد النهار تحاسبوا معاك البوليس، واحد النهار تحاسبوا معاك، واحد النهار تسكن شي واحد ونجي يقول لك شكون داك السيد، يقول لهم والله اعلم اخويا، انا جا مول الدار قال لي بغيت نكري، اتصل مول الدار، مول الدار دخلوا راه هو وياه كلام، ما عرفتوا باش داروا بعضياتهم. ربما مول الدار ما بغى يصاوب مع لك لا ما بغى يعطيه récépissé، ما بغى يصاوب معاه contrat، غير سكنوا باش يشد الفلوس باش يخرجوا يجي عنده سهله. ولكن تيخلي مول الوكالة عقارية طالع هابط، واللي اليوم بغى يتعامل مع الوكالات العقارية اللي هي رسميه، اللي عندهم القانون ديالهم وعندهم تيعطيو وصل ديال الكراء، تيديروا عقد ديال الكراء، تيديروا لك شي مقنن. حيت كاين شي وحدين سمسار عنده غا موطور، تدخل شي سبوق ما تحتاجو تلقى راسو خاوي، ما عنده حتى شي حاجه. هذا جاب الله لقينا عنده la carte nationale ديال ديك خينا، قارناها مع المعلومات اللي عندنا، لقينا فعلا هذيك المعلومات اللي عطي ب la carte nationale اللي عطانا هي اللي عند هذا السمسار، ما نبدلها شيء. مشينا مع ذاك السمسار، قلنا لي فين هو مول الدار؟ هذا مول الدار. قال لك مول الدار ماشي هنا خويا. مشينا، تيجي من سيدي قاسم، هو اللي تيدي فلوس كرا وداك الشيء وهذا وهذا. عندك الساروت ديال ديك الدار؟ عندك؟ قال لك عندي ال double. تمشي معنا تما؟ قال لك ايه. علمنا وكيل الملك، قلنا له يا ودي هذا هو suspect numéro واحد، واش دار واش دار واش دار. دابا بغينا نشوفوا ديك الدار، لانه جا مع الليل ومشى، وقال لك شافوه شي حوايج ومشى. حنا غير قلنا الوكيل هز شي حوايج ومشى، باش يسهلنا الاموريه، لان الدار ما كاين صاحبها وكذا. قال لك وشوفوا كي ديروا، شوفوا السمسار هو يتحمل مسؤوليته باش يحل لكم الدار وتشوفوا واش كاين. فعلا زعمنا هاد الزعمه، وخا هي شوية مخالفة للقانون. مشينا مع السمسار، قلنا حلينا الدار، غير نشوفوا الدار الداخل كي دايرة وكذا وكذا وكذا. تلقاو الدار فيها واحد السلوم ديال لامانيو طويل، وذاك السلوم تيتجمع في تقريبا 5 متر على ثلاثة سلالم، ولكن مجموعين ديال لامانيو محطوط. لقينا الحوايج مشتين في الدار، الحوايج مشتين، حوايج لبس مرميين هنا، هذه مرمي هنا، هذا مرمي هنا. خرجنا في حالنا، قلنا الاخر وسط الدار. تاكدنا بان السيد هرب، لان الحوايج خلاهم مشتين وسط الدار، مشتين وكذا وكذا. اذا هرب هذا السيد هرب، نديرو عليه مذكرة بحث. درنا محضر السمسار اللي دخل معنا، وجوج الناس من الحومه اللي دخلوا معنا، اللي عينوا داكشي، وسدينا الدار، درنا لها خاتم. مشينا دخلنا، ما عندنا حل هذا السيد الا مذكرة بحث. طلبنا هذا السيد وكيل العام، قال لك ديروا مني مذكرة بحث. درنا ليه مذكرة بحث. بقى السيد recherché recherché، وبقينا حنا في صداع عاوتاني مع دوك البنات الموظفات بجوج على امهم، ديما تيجيو عندنا: السلام عليكم، فين وصلتوا؟ السلام عليكم، فين وصلتوا؟ وانا تنقول لها راه واحد خينا عنده pick-up، راه هذا راه كذا كذا، راه هو مشكوك فيه، راه هو هرب، راه كذا كذا. وتبين بانه هرب السيد، بانه هرب خلال المعاينات، ما بقاش بان. سنة كاملة، سنة كاملة. هذاك مول الدار اللي من سيدي قاسم، قلنا لسير اخويا عند الوكيل، طلب باش فتح محل باش يفتحوا لك الدار ديالك. ها هو عام والسيد غايب، باش يفتحوا لك الدار ديالك، تاخذها وتسكن فيها ولا تكريها من جديد وتدبر راسك، الله يعاونك. حنا اش غنديروا لك؟ بالنسبة لدوك البنات حنا تنقلبوا دابا. بالنسبة اللي تنقولوا هو اللي سبب مك هو هذا. سنة كاملة درنا عليه ال recherche، مبحوث عنه. واحد النهار تمارة تيعيطوا علينا، تمارة صيفطونا واحد البرقيه تيقولوا فيها ألقي القبض على واحد السيد متلبس بالسرقة ديال واحد الفيلا وبرفقة زوجته. بحال التلبس، شديناهم داخل الفيلا، وتبين لنا في البحث اللي درنا معاه والتدقيق ديالو بانه recherché عندكم، تتقلبوا عليه. صاحبنا شد في تمارة في واحد الفيلا تيسرق هو مراته. مشينا تما، مشينا لتمارات، la PJ ديال تمارة. السلام عليكم. السلام، بخير خويا؟ داك السيد فينا، اهلا اهلا اخواني. دوك اللحية ديالو، ولكن ديك المراة ديالو لابسه غير جلابه. قلنا ما بقيتيش دير ديك الجلاب ديال كذا وكذا وكذا. بقات ساكته. اذا حنا عندنا اتهام القتل والسرقه، هما عندهم تلبس بالسرقه، محاولة السرقة داخل وسط الدار، محاولة السرقه، بغاو يسرقوا. حنا مع استشاره السيد الوكيل العام ديال الرباط، قال لهم عطيهم القنيطره، عطاهم لينا حنايا. هذوك عندهم غير محضر ديال شدوهم وسط الفيلا، جبناهم. هاد السيدة هادي مولات الفيلا تتقول هاد السيدة هادي خدامه عندي، خدمت عندي سيدي دابا هادي واحد الشهر، جات عندي حتى الفيلا ديالي وطلبتني وقالت لي عندي وليدات وانا مرا كذا وانا مرا كذا وكذا، وطلبتني قالت لي خدمي عندي. صافي، انا درت فيها الثقة وليت خدامه عندها. وحنا سيدي تنمشيو، عندنا واحد الفيلا ديالنا في افران، تنمشيو، عندي ولادي في مراكش. وقلت لها شوفي يا بنتي، دابا انتم جوج خدامات، عندي وحده، انت دخلتك مع السيدة هذه، الله يعطيك الصحه، حنا تنسافروا ومن تسافروا غديروا النوبه، نهار تباتي انت ونهار تبات هي، حتى نجيو من السفر. هي عندها وليداتها. قالت لك واخا سيدي. حتى عيطوا لي البوليس، عيطوا لي البوليس. قال لك سيدي شي عساس تما عندنا في الحومه معروف، شاف واحد pick-up دخلت marche arrière عندنا الفيلا في واحد الليله، العسافه هذه، العسافه هذه. عيط للبوليس، طلع عليهم غير واحد الجاسه وتهزوا الحوايج يديروهم في البيكوب. عيط للبوليس سيدي، راه جاو شدوه. صاحبنا تشد في واحد الفيلا في تماره. هذيك مرته ادعت بانها خادمه بيوت، مشات لواحد الفيلا تما ومشات وطلبت منهم باش تخدم، وبقات ديك المرة تقول لها، قالت شي ثلاثة المرات تقول لها وهاد السيدة ما باغيين والو هاد الساعه. تجي مرة اخرى تقول لهم الا كان غير شي زرابين حكهم وكذا وكذا، الا كان غير شي الصابون عندكم كثير، واخا عندكم خدامات الله يعطيك وليداتك وكذا كذا. راه كاع لقيت هاد الفيلا تندق عليهم. قلت لك مرة رجعي عندي، رجعي عندي. قلت لك رجعت عندي المرة الثالثه، دخلتها وتقت فيها، بقات خدام معايا ودازت هذيك تبات ليلة وديك تبات ليله. وتنقول زعما واحد النهار نمشي نشوف دارها، نشوف ولادها باش تعرف عليهم. ما درت هذا الشيء هذا. دخلتها عندي يا سيدي، خديت غير la carte nationale ديالها، صورتها راه عندي، ودخلت عندي حتى العساس شافهم داخلين لداري وعلم البوليس. جاو شدوهم في تمارة، عيطونا حنايا، جبناهم بجوج. pointé نا المرا، الاخر pointé نا كان عنده قلت لكم دوك السرقات، التنقيط ديال المرا شنو عندها؟ تكوين عصابة اجراميه وسرقة سياره. فات ليها مع شي عيالات، سرقوا المراة واحد المرة الطوموبيل، وهما اللي كانوا من دوك العصابة اللي ورثوا عليهم وحدين اخرين، اللي واحد النهار عاودت لكم كانت هذيك المراة شاركت مع جوج عيالات اخرين باش سرقوا المراة واحد المرة السياره، سرقوها ليها وداوها باعوها. ومع البحث شدوا، عرفوا الناس، شدوا جابوها ودوزت عامين ديال الحبس. كيفاش سرقت هذيك الطوموبيل؟ كانوا واحد العيالات، تصنتوا مزيان، تيخرجوا مرا حامله غادا، مرا حامله في الزنقه، شادين جوج عيالات حامله، تيدرسوا بحال تيقلبوا على طاكسي زعما غاديين maternité. هما تيعزلوا شي مرا، تيشوفوا شي مرا عندها طوموبيل، تيقول لها اختي الله يرحم والديك، الله يرحم باك. تجي مرا، اختي عافاك عافاك، غير السبيطار الولاده، المراة غتولد، انا مزوقه فيك. الا المراة متى تركبوا من المراة، تيبقاو غاديين على زيدي زيدي زيدي، الاخرى حتى توصلوا شي بلاصة خاوية من الناس، تيقول لها وقفي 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 وقفي، راه بغات غتولد، غير حبسي المراة حبسي. انت تحبس، تيجبدوا الموس، تي attaquer المراة، تيديو لها الطوموبيل وتيمشيو. عندهم وحده تعرف السوق، تيهربوا بها. وكانت شدت مع العصابة هي، وهاد القصة راه مشهوره. وداروا وحدين اخرين من بعد، داروها ديال هاد المراة حامله، داروها بحال القصة اللي تنعاود لكم ديال موالين الاورو اللي تيسرقوا الاورو، تيديو الناس يقول لهم اجي عندي الاورو، تيسرقوا. اللي باقيين دابا تيسرقوا، غير ديما قال لك واحد داو 16 مليون. باقا عصابة في الغرب تيسرقوا، تيديو الناس، يقول عندي الاورو في الدار، راه امي لقات الاورو في الغابه، راه كذا. تيديهم باش راه بغيتي تتصرف، تيديهم تيكريسيوهم. وباقي الناس تيثقوا بالاورو وباقي تيثقوا. وهاد الجريمة هذه ديال جوج عيال تيخرجوا مرا حامله وتيشوف شي مرا يقول عافاك هزيها لالا، زعما ما لقيناش الطاكسي، تيديو لها الطوموبيل. باقا الجريمة مرة مرة تتبان. باش ردوا بالنا من هذه القضية هذه. كانت مع هذه العصابة هذه وتصاحبت مع ذاك المسخوط وتزوجات به، وهو ما اخواني ما والو، باش يلعب التحرميت وغا شفار وتيبيع المسروقات، واللي لقاها تيسرقها، واللي عطاه شي خضرة قال لي وصلها لي تيديها يبيعها، وشفار وتيبدل الديور. لقيناه بانه ما تيكمل، ما تيدوزش 3 شهور 4 شهور في واحد الدار، بدل دار اخرى ومدينة اخرى. دار شي اربعة المدن ولا خمسه، كلهم لقيناهم recherchés عندهم، لانه حاسبناه وزيرناه وعطاه نفس السرقات كلهم اللي عنده. أرى قضية المراة ديال بناتها موظفات وعايشة بوحدها، منين خدات المعلومات وكيفاش دخل عندها وكيفاش عندها ديك الدار؟ لان هذيك المراة اللي تيقول مبكناء زيزونه ماشي زيزونه. ولما كانت تجلس مع المرايات في الجرده. كانت تاخذ معلومات. الشفاره يسرق مع صحاب البهايم ويسرق الخضرة وتيخرب اللي كان تيديها بديك البيكوب، والاخرى تتعاونوا باش تعطيه ارشادات. ما خوا الدار اللي كانت وراه واعترف بها بانه هو اللي سرقها، وبان داك السلوم اللي لقينا عنده راه من تما طلع لديك الدار، ومن تما حل باب السطح، ومن تما دخل، من تما حل الكراج، ومن تما كان تيعطيهم فرصة ديال الليل تتسكت الدنيا، تيدير marche arrière، تيدخل وتيهز ديك الدار ديال الناس ديال الجالية اللي في الخارج، تيهز حوايج بشوية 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 بشويه، وتيتعاون به هو ومرته. حتى الثلاجة والفرن وداكشي اللي ثقيل غير هو ومرته تيهزو داكشي، وتيبقى عنده هو ال bâche وتيدي تيسلت، والمراة تسد داك الباب وتسنى تيرجع. وفين كان تيحطو في واحد الكراج كانوا كارينو، تيحطوا في ديك السلعة تما. مشينا مع داك الكراج لقينا باع السلعه، بقات عنده شي حوايج تما حاطهم ديال دوك الناس وداك الشيء، ولقينا شفار دوك الشفاره الكبار. حتى انه لما كنا تنبحثوا معاه حيد داك الوجه ديال الاخواني وديال المسلم وديال الضريف واللحيه، او الله تيهضر معاك الهضرة ديال سلاك عمي تندبر راسنا وصافي، وحنا الحبس قتلني واللي لهال واش غدير؟ ما نخدموش. حتى ديك خيتي اللي كانت تديرها وتتهضر، مشينا معاها واحد عينيها ولات عينيها خارجين. خويا انا دوزت الحبس، ولا بغاك ربي كتبوا عليا كتبوا عليا. انا دابا اعترفنا لكم ولا القوطه بنت الحرام تبدلوا في وجههم. شوف على فكرة طاحت عليهم، شوف على فكرة داروا اللبس ديال الناس متدينين، داروا النفس ديال الناس اتقياء باش يديروا الجرائم، وما اكثرهم تيديروا هذا الشيء هذا. وديك المراة منين عرفتها بانها عندها جوج موظفات؟ ومنين عرفتها بانها راه خدامه ديالها مشات نهار السبت ما غاتجيش حتى نهار الحد اختها ولدات؟ عرفتها مع ديك المراة اللي كانت في الجردة، ديك المراة تتعاود، ديك هي قالتها لنا ديك المره. كنا جالسين في الجردة، قالت لك bon الخدامة مشات عليا، راه قالت لك السبت والحد عندها اختها ولدت، راه صغار وحدي تيجي غدا بناتي. هزت ديك القضية قالت على الاخر، قالت لي راه هذيك خيتي راه وحدها بايته، راه الخدامة ديالها مشات، واش كاين؟ اش كاين؟ اش قلتي؟ قالت لي خصك ندخلوا عليها. مشاو عندها في الليل، دقات دقات اخرى، طلات. شنو طلات؟ شنو لقات؟ المراة مسكينة مطلات على الاعتراف ديالها هذيك، قالت لك مطلات عليا، عندها الشرجم حدا الباب، حلاتو لقيتها، قالت لها نهضر معاك. الاخرى تتعرفها السيدة تجلس معاهم، حلات لها ذاك الليل بغات تعرفها مالها. دخل الراجل، شدوا المراة طيحوها، قجوها، قتلوها. هزوا داكشي اللي هزوا وداو خيتي في ال sac. كانوا الناس دايزين للجامع كما تيقول هو داز تخبى. الاخرى قال لها غير سيري انت بال sac، سيري. بقات غادا مع ال sac مع الدرب، هو داز مع الدرب الاخر وسلت، وهي مشات مع الدرب. ما بغاوش يمشيو بجوج. تما فين الراجل مول الحانوت فاش كان غادي رمى عينو، تما فين شاف مراة هزه sac وغادا لابسه داكشي ديال الاخوان داكشي. هادشي باش اعترفوا لينا طلبنا لهم prolongation. من بعد شدوا تما وطلبنا واحد، زدناهم في الحراسة النظرية لان كان عندهم ملف كبير، وبدينا نعيطوا المدن اللي داروا فيها الجرائم. عيطوا لمكناس جات la PJ مكناس، عيطوا لسلا جات la PJ سلا، عيطوا المحمدية جات la PJ المحمديه، عيطوا سي سليمان جات la PJ سي سليمان. مكحلينها ولا حاجة عندنا معاهم انتقال الى مسكنهم الرئيسي. نمشيو عندهم، لقينا السيد ساكن في خميسات، عنده الدار في خميسات، دار كبيرة في خميسات، عنده ال garage premier étage deuxième étage. الناس تعرفوا مراته، الناس تعرفوه اسمه نجارهم، وتعرفوا مو عائلته، وتعرفوا هو بيع شراي، تيمشي يبيع هو شري هو ومراته، وعرفوه تيسافر لبرا لان كان تيجيب الحوايج، تعرفوه تيمشي لبرا تيجيب الحوايج من برا، تيشوفوه تيهبط السلعة قدام الناس، تيدخل الماريوات، يدخل الثلاجه، يدخل كذا ويدخل كذا ويدخل كذا. واعترف لنا بالناس اللي تيبيع لهم داكشي، وجمع معاه واحد المجموعة ديال الناس ديال الشرطيه، واحد 7 ولا 8 الناس، هذا فايت بعث ليه ثلاجه، هذا بعث ليه كذا، هذا بعث ليه كذا. اضطرينا حنا اللي كنا غير une brigade اللي فيها اربعة الناس، اضطرينا باش نطلبوا المساعدة من ال chef la PJ اللي عطانا تقريبا واحد 8 ولا 9 ديال الناس زادهم لينا، باش هادو تيمشيو مع هنا وهادو تيمشيو مع هنا، هادو تيكتبوا واحد الروينه قداش. واحد العذاب ضربنا مع داك السيد هذاك، واحد العذاب ضربنا، وخلينا القضية في يد النيابة العامة وفي قضية التحقيق اللي مرة مرة كانت تجينا ارساليات استدعاء المسمى فلان، استدعاء المسمى فلانه، استدعاء المسمى، قضية قداش. نعم، grâce لذاك مول الحانوت شاف، grâce لذاك مول الحانوت شاف. شاف هذيك السيده، غير هز عينه، شفت واحد المراة لابسه بال sac وغاده، لان ما كانش عندنا ديك الساعة كما كيكون بصمات، ما كانش حي شعبي متطرف، الضوء كان قليل هنا. ديك المراة مسكينه تقتلات، لانها كانت صرحات في الجرده جالسه، قالت لي بقيت غير بوحدي في الدار، مشات عليا الخدامه. غلطه من فمها جات العافيه، غلطه سبت لها في القتل ديالها، في الموت ديالها. كان المراة تجلس خصها غير تهضر عائلتها. دابا ولدي جا البارح، جا مرتو، اوه ولدي كان جاب لنا اللحم وجاب داكشي، قال الناس جايبها عندي في الثلاجه، قال لي خذوا امي كذا كذا. دابا ان شاء الله غادي يمشي هو مرتو للمكناس وغيمشيو لفاس وقال كذا، واشترى واحد الدبليج، تيبقى يعاودوا الاسرار الداخليه، وكاين اللي تيستغل دوك الاسرار، اما تستغل الامور اخرى تعاود عباد الله داكشي اللي قالت على بنتها، داكشي اللي قالت على ولدها، اما هادو كيما استغلوهم هذا الكلام هذا. اذا مجرم كان مجرم محترف، مجرم دوز 3 المرات حبس طويل، ولكن احترف الجريمه، احترف الجريمه. كما قلت لكم، واحد المجرم كان احترف الجريمة بحال هذا. كاين انت مالك صاحبي، شحال سرقتي وشحال دخلتي للحبس، مالك ما غيهديكش الله؟ قال لي السي خراز، انت بوليسي وهذاك نجار وهذاك شيفور وهذاك حداد، انا شفار، انا شفار، تعرف ندير شي حاجة غير الشفاره. حتى هذا كان شفار، ما عنده حتى يدير غير الشفاره، ولكن السرقة المصروفه. واجتمع مع ديك خيتي اللي هي خداها من الفساد ومن الزنقه، وتا هي حباسه، واتفقوا هو المراة بجوج، كاين الاولاد مولاي بيه الشفاره، فين ما مشاو يضربوا، فين ما مشاو يسرقوا. حجزنا ليه واحد الحساب بنكي، كان عنده اوراق ديال البنك الشعبي، حجزنا ليه واحد الحساب بنكي فيه 110 مليون، حطها في la banque. خبرنا السيد الوكيل العام وقال لك الحجز، وتحجزات من la banque، وخوينا ليه الدار اللي عنده، لان لقيناها تقريبا كلها مسروقات. خوينا ليه حاجة بحاجه، ما خلينا ليه حتى حاجة مسروقات، كلشي داكشي ديالنا محجوزات. وعرض خوينا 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 خوينا. نتمنى من الله هذه الرسالة توصلكم وهذه الحلقة تعجبكم، وتنشكر اخوان اللي خدموا معايا في ذاك الوقت واللي ذكرتهم: سي بحي الله يرحمه، سي عبد الله، سي صادوق الله يرحمه، سي تحيش الله يعاونه. قبل ما ندير هاد الحلقة هذه راجعت المسطره، تفكرتها طرف بطرف، وكانت واعرة وكانت صعيبة وكانت واعرة واعرة واعره، وضربنا فيها واحد التماره. راكم تخيلتوا التماره اللي ضربنا من خلال هادشي اللي قلت لكم، ضربنا واحد التماره كبيرة فيها، كبيرة فيها. وهذا الشيء اللي غنقول لكم، ونتمنى من الله سيدنا الشتاء، ونتمنى من الله باش يروينا هذا العام هذا، والشتاء هي اللي خاصنا. والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده، اي جريمة جديده. الحلقة ديالنا اليوم حلقة خدمناها وخدمتها في منتصف التسعينات، في منتصف التسعينات، 1990. نقدر نقول لكم ذاك الوقت شهر 5، شهر 6، لأنه باقي تنعقل حنا خدامين هذه الخدمة هذه، وجا فاتح ماي، كان فاتح ماي، كان باقي تنعقل حنا خدامين فيها وجا فاتح ماي، وقفنا مع البحث في هذه القضية هذه ومشينا خدمنا النهار ديال فاتح ماي. راكم تتعرفوا الشرطة العمل ديالها فاتح ماي، ورجعنا كملنا من بعد. ما بغاش يتنسى لي هذاك النهار هذاك في هذه الحادثة هذه. هذه الحادثة شنو هي؟ واحد النهار اتصلوا بنا من قاعة المواصلات وقالنا شوفوا شي حد يمشي مع الناس ديال الدائره، راه كاين شي واحد بغى يقتل مراته. مشي شي واحد من la PJ وراه ضربها بالموس. مشينا حنا ثلاثة الناس، مشينا في السيارة ديال الشرطة القضائية ومشينا للدائره ولقينا الدائرة تيتسناونا، ومشينا جميع بينا لعند ذاك العنوان اللي هضروا لنا عليه. تلقاو ديك المراة، تلقاو واحد المجموعة ديال الناس كبيرة في ديك الحومه واقفه، تلقاو واحد الدار مسدودة وكاينه واحد المراة تطل من الفوق من الشرجم تهضر مع الناس. هذيك الدار شنو وقع؟ واحد المراة ناقشت مع راجلها، راجلها جبد واحد الموس وضربها، عفوا الكرش ديالها، وضربها العنق ديالها وبغى يقتلها، وهربات ديك المراة في الشارع هربانه غير بالحوايج ديال الدار كما تيعاودونا الشهود اللي بعين المكان، ودخلت لواحد الدار ديال الجيران تما وسدات الباب. وديك مولات الدار شاف ديك الحالة وسدات حتى هي الباب، وجا الراجل تيدق تما في ذاك الباب، تيدق تيدق، ما بغاش تحل. ناس صداع كثير، علموا الشرطة كما قلت لكم، وجينا لعين المكان. فينا هو الراجل؟ تقول لك هو في دارو، هو الداخل. خرج عندنا واحد الراجل لابس غير السروال وواحد ال sous-vêtement، وال sous-vêtement فيها الدم. وراجل كبير شوية في العمر وحالته حاله، وخرج بداك الموس ديالو. حنا طلبنا منه باش يحيد الموس لانه ولا تيهددنا حنا، فإلا بقاو عليه الناس وحيد الموس حيد الموس حيد الموس، هو يحيد الموس حطو. شدينا الموس ديالو، شديناه، طلعنا في الطوموبيل. مالك؟ خائنة هاد المراة، خائنة هادي بنت الحرام، خائنة هاد المراة، كذا فعل تاركه كذا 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 كذا. جينا لديك الدار المرة اخرى قلنا لها حلي، حنا البوليس، صافي راك شتي راه حنا دخلنا للطوموبيل. المراة كانت خايبة بزاف بزاف انها كانت بوحدها. حلات لينا الباب، زيدوا سيدي راه ماتت، تتقول لنا راها ماتت. لقينا ديك المراة ناعسه وسط المرح، اي من دخلات تحلت الباب بقات تجري طاحت وسط المرح. المراة سدات الباب، ولا هي يمكن سدات الباب، والمراة اكدت الباب سداتو مزيان. الدم في حوايجها بزاف، لابسه واحد combinaison ديال النعاس، combinaison لان كان الصهد. واش كانت لابسه في الدار ولا كانت ناعسه به؟